تصور طيب هذا بعد السخانه نتاع الترعه. هكا عادي، لازم هكا توا الماتش ورا بعضهم، تشوف ماتشات معناتها مستوى عالي و l'effort، واحد يوصل terrain يعطي 120%. وفيه الماتش هذا توا صعيب لوحوه ورانا، عندنا demi-finale coupe لازم نحضروا له من اليوم، وكاو نبداو من تو بال récupération، وبغدوه نرجعوا نخدموا على رواحنا باش نهار السبت نكونوا حاضرين ان شاء الله ان شاء الله. نتصور ليلة كوكا لا زيت وقارص. كوكا ديما اما بزيت زيت وقارص ضال هذيك. عايشك نايم، OK خويا، مبروك عليكم. عايشك عايشك.